شوفوا على الدقيقة اخوتي، اللي شاف شي حاجة يقول تبارك الله، اللهم صل على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. ها انا اللهم بارك تبارك الله. هاد السليعه هادي ان شاء الله غادا تمشي الناظور عند واحد الصديق ديالنا ان شاء الله، والله يسخر له في هاد الطويرات هادو الخوت. ها شوفوا على بياسه تبارك الله، اللهم بارك. هادي عكس الاخرى اللي وريتكم الخوت. ها غير البراقه خلاوها خواتنا الجزائرية.